الخيل ما تعلن الإفلاس، وصايل الخيل مرغوبة، شد الرسن واضرب الأطعاس، ليالي العمر محسوبة، نوماس يا سابقي نوماس، يلي مزاياك مطلوبة، صفرا خذت بالسباق الكاس، مضمرت بطن مكروبة، قبة عزوم قوية باس، ما طبت السوق مجلوبة، جرم وقطاه وفناس وراس، والصدر في عرضه عجوبة، متعقربة والشليل خماس، والخد في عرقه عروبة، إحرابه ذاني بقصر قياس، وعين من الكحل موهوبة، حني رقبتها تقول أقواس، من مفرق الكتف مسحوبة، جموح بين الرمك نبراس، وصارت الرس منسوبة، تمشي على دقة الأجراس، خطواتها نوبة ونوبة، خيالها متعب الأفراس، يا كم عسف قبلها عوبة، لزمت المقدم المياس، أعيش معها بغيبوبة، فيها من المترف الحساس، عنقا وغيدة ورعبوبة، إن شافها لو عديم إحساس، مشاعره تلتفت صوبه، تطرد عمس من براسه ياس، لها معزة ومهيوبة، بين الأصايل تسمى ساس، في أطهر الكتب مكتوبة، تاريخها خط بالقرطاس، ولصفوة الخلق مركوبة، شهادة من شجاع الناس، أرعب عمر وأعلن التوبة، الضمر العاديات أكواس، ما في نواصيه نعقوبة. ليالي العمر محسوبة، نوماسي السابق نوماس، يلي مزاياك مطلوبة، صفرا خذت بسباق الكاس، انضمرت بطني مكروبة، قبة عزوم وقوية باس، ما طابت السوق مجلوبة، لزمت المقدم المياس، أعيش معها بغيبوبة، فيها من المترف الحساس، عنقا وغيده ورعبوبة، إن شافها لو عديم حساس، مشاعره تلتفت صوبه.